السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معانا طريقة شرح تقفيل حواف أو الأحرف النهائية لمربعات الكروشيه التونسي. زي ما احنا شايفين لما بنيجي نشتغل مربعات الكروشيه التونسي بيكون عندنا أماكن اللي هي بتكون على الجوانب او في الاعلى او في الاسفل بتكون مديانا شكل المثلث. ازاي هنقفل بقى الجوانب دي بحيث يدينا شكل مربع او مستطيل ايا كانت القطعه اللي احنا بنشتغلها؟ هقول لكم النهارده باذن الله، واتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نجيب الخيط الجديد ايا كان لون من الالوان اللي انت حابه تشتغلي بيها. هسيب مسافة من الخيط والف خيط حلقة على الهواء بالشكل ده. هبتدي لما هشتغل يا بنات هبتدي اشتغل داخل الاماكن اللي احنا عايزين نقفلها. يعني مثلا هشتغل هنا، باخد من هنا لهنا، او هشتغل هنا. هنبتديها من القمة اسهل وابسط بالنسبة لكم. باخد الجزء ده مع الجزء ده، يعني بدخل من فوق اول فراغ موجود عندي في المكان ده. وده طبعا انا لو ببتدي سطر جديد ومش هقفل الحواف ببتدي من المكان هنا يا بنات، تمام؟ يعني المجموعة اللي هتكون زي السطر ده بتكون هنا، ببتدي من هنا. طيب السطر اللي بعده ببتدي فين؟ انا عايزة اقول لكم على حاجة بس. لما جينا احنا اشتغلت السطر اللي باللون اللي هو الكشميري ده، ابتديت فين؟ ابتديت هنا. كانت الجانب اليمين زي بالظبط ما هو انا اشتغلت الجانب الاورنج ده. يعني لما بتيجي بتشتغلي في بداية السطر من هنا، مش من المكان اللي هي القمة دي. ببتدي في القمة لما بشتغل المكان اللي هو بيكون تكرار للسطر رقم 1. لكن لما بكرر السطر رقم 2 او المجموعة رقم 2 ببتدي منين يا بنات؟ ببتدي من المكان دوت اهو، اللي بيعتبر معايا هو قمة المكان اللي باللون الاورنج، تمام؟ عشان اخد شكل ايه؟ رقم 2 ده. طيب هنا دلوقتي بقى احنا بنقفل، فببتدي ادخل قمة المكان اللي هشتغل فيه واسحب الخيط بتاعي الجديد بالشكل ده. طيب هنا انا عندي هنا الحلقات واضحة وبين الخطوط كده، 1 2 3 4، ورقم 5 دايما بيكون في الجانب اللي على اليسار. طيب هنبتدي هنا. انا عندي على الابرة حلقة، بدخل فوق اول فراغ، بسم الله الرحمن الرحيم، هسحب الخيط وهخرج واخلي الحلقة على الابرة. تاني فراغ، بدخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة. تالت فراغ، هدخل هسحب الخيط واخرج والحلقة على الابرة. رابع فراغ والاخير بالنسبة للخطوط الواضحة عندي، هدخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة. خامس فراغ بيكون فين يا بنات؟ بيكون يا بنات عندي هنا في الفراغ اللي هو جاي بجهة اليسار. اول فراغ بيقابلني اسحب الخيط واخرج كده، معايا ايه؟ 5 حلقات اللي هم دخلناهم. والحلقة الأساسية يبقوا كام حلقة بقى؟ ناخد بالنا من العدد. 1 الحلقة الأساسية، و1 2 3 4 5، يعني 6 حلقات. هبتدي ألف الخيط وأخرج من حلقتين كده مرة، اتبقى لي كام؟ 1 2 3 4 5. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقى معانا 4. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقى معايا كام حلقة؟ 1 2 3. لما بكون بقفل مثلثات مش مربعات بقى، لأن أنا كده بشتغل شكل المثلث، تمام؟ اخر 3 حلقات انا ما بلفش الخيط واخرج من حلقتين، لا، هلف الخيط واخرج من التلاتة مرة واحدة. 1 2 3، تمام يا بنات؟ السطر التاني عندي كام خط اشتغل عليه؟ 1 2 3، ورقم 4 بتكون في الجانب اللي على اليسار. عندي الحلقة، بسيب طبعا المكان اللي انا سحبت فيه الاولاني لان ما بشتغلش في اول فراغ زي ما احنا عارفين. اول فراغ بالنسبة لي بيكون الخط الاول اللي هو ده. هدخل هسحب الخيط وهخرج. رقم 2 هدخل هسحب الخيط وهخرج. رقم 3 هدخل هسحب الخيط وهخرج. رقم 4 فين؟ اهو في الفراغ اللي بيكون في المربع اللي بعده. كل سطر بشتغله بيقل معايا عدد الحلقات اللي على الإبرة. يعني أول مرة أول سطر اشتغلت على 5 حلقات زي ما احنا بنشتغل بشكل طبيعي. تاني مرة اشتغلت 4 فراغات، 1 2 3 4، تمام؟ هرجع تاني اكرر معايا 1 2 3 4 5 حلقات، الحلقة الاساسية و4 فراغات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا كده 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا 3. طالما وصلت ان انا اتبقى معايا 3 حلقات خلاص مش هشتغل حلقتين تاني، وهلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. الفراغ طبعا اللي فيه ال3 حلقات ما بشتغلش عليه. كده اتبقى لي كام حلقة بالخط الطولي اشتغل عليها؟ 1 2، ورقم 3 بتكون فين؟ في الجهة اليسار. عندي حلقة، بدخل بقى على ايه؟
اهي اول حلقة بالنسبة لي، واحد، تاني مرة بدخل في الحلقة الجاية بالطول اتنين، تالت فراغ هدخل فيه اهو اللي في جهة اليسار في المربع التاني، تلاتة. عندنا كام حلقة على الإبرة؟ 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين. طب انا كده على طول بعد ما خرجت من حلقتين اتبقى لي ايه؟ 3 حلقات، يبقى خلاص هلف الخيط واخرج منه. تحت هشتغل على كام فراغ؟ الخط دوت بس يا بنات الباقي لي. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات وما تبقاليش غير خط واحد بس. هدخل هسحب الخيط من تحت الفراغ ده. تاني مرة بدخل فين؟ في الفراغ اللي احنا دايما عارفينه اهو بالشكل دوت في جهة اليسار. هنا انا معايا 3 حلقات على الابرة يا بنات، خلاص انا مش محتاجة بقى الف الخيط واخرج من حلقتين عشان يبقى لي 3. انا كده كده ريدي معايا 3. هلف الخيط واخرج من ال3 مع بعض زي ما احنا شايفين، وابتدي في الفراغ الاول هدخل اهو من فوق، بس هي ضيقة نظبطها اهو، واسحب بغرزة منزلقة كده. انا اتقفل عندي، اعوذ بالله من كلمة انا، شكل ايه؟ المثلث اهو يا بنات. وبنفس الطريقة بتاني بقى ماشية على كل الجوانب لغاية ما اوصل لنفس المكان اللي انا ايه بيكون عندي هنا. طيب برجع تاني واكرر. عندي حلقة على الإبرة، السطر الأول دايما بيكون بشتغل على 5 فراغات. عندي حلقة بدخل، أنا عندي الخطوط جاية بالطول اهي، شايفينها يا بنات؟ 4 خطوط، 1 2 3 4. بدخل معايا الحلقة الأساسية دي بكده، 1. هدخل أول فراغ أسحب الخيط وأخرج، 1. تاني فراغ 2، تالت فراغ 3، رابع فراغ كده 4. رقم 5 فين يا بنات؟ اهي اول فراغ عندي بالشكل اللي هو جاي بالجانب، جانب المربع اللي على اليسار. اول فراغ بدخل اسحب الخيط واخرج كده، بقى 5 مرات دخلت في 5 فراغات وسحبت الخيط وخرجت. بقى عندي على الابره كام حلقه؟ ال5 حلقات اللي سحبتهم والحلقه الاساسيه يبقوا 6. هلف الخيط واخرج من حلقتين كده مره، بقى عندي 5. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقى تاني مره بقى عندي 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى عندي 3. وعندي كام فراغ اشتغل عليه تحت يا بنات؟ السطر اللي جاي 1 2 3، ورقم 4 هتكون في جانب الايسر. وصلت ل3 حلقات خلاص، يبقى انا مش محتاجة اسحب الخيط من حلقتين، هسحب الخيط من 3 حلقات مباشرة. السطر اللي جاي بدخل، ده اول فراغ عندي اهو. بصوا ال3 حلقات اللي بنبقى سحبناهم دي بتكون اول مكان عندي، وانتوا عارفين ان اول مكان ما بنشتغلش فيه. بدخل في الخطوط اللي جاية بالطول، 1 2 3 اماكن اهم هبتدي اشتغل عليهم، 1 2 3 بس كده. ورقم 4 فين؟ ما تنسوش رقم 4 بيكون في جانب، لازم اشبك في جانب غرزة من الغرز اللي هي بتكون عندي على اليسار. رابع مرة عندي بقى كام حلقة؟ 1 2 3 4 5. تحت كانوا 6، هنا بقوا 5 لان بتبتدي عدد الغرز تقل معايا. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى كده معايا 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. يبقى عندي تحت كام فراغ اشتغل عليه؟ 1 2 بس. وال3 حلقات بلف الخيط واخرج منه. احنا بنبقى عارفين اهي اول مرة هدخل اسحب الخيط واخرج، تاني مرة هدخل اسحب الخيط واخرج، تالت مرة فين يا بنات؟ في الفراغ اللي عندي على اليسار. معانا 4 حلقات بلف الخيط واخرج من حلقتين كده، عندي خط واحد هشتغل عليه السطر اللي جاي، وال3 حلقات بلف الخيط وبخرج منه. تمام. عندي حلقة بدخل بقى الخط اللي باقيلي، هسحب الخيط وهخرج اخر دي كده مرة. تاني مرة بتكون بقى في جهة اليسار، هسحب الخيط وهخرج. عندك كام حلقة على الإبرة؟ 3 حلقات. خلاص طالما أنا عندي 3 بلف الخيط وأخرج منهم. ببتدي أشبك بمنزلقة فين؟ شايفين أول مكان عندي هنا الفراغ الأول اللي هو حرف الفي اللي فوق ده كله، باخد أول فراغ منه، أول حرف في منه، وأشبك بغرزة منزلقة وبكرر بنفس الطريقة. بصوا خلاص بقى أنا كده عندي الحواف كده بتكون خلاص اتقفلت، ومن الناحية دي برضك بتكون خلاص اتقفلت. طيب في بنات هتقولي الجانب ده هيكون جاي مايل كده، لا هي كده ملهاش حل تاني غير اللي احنا بنعمله ده يا بنات. اما الجانب المايل يعني انا عندي بيكون كده، الشكل ده مش بيكون باين قوي يعني، بتكون زاوية بسيطة كده ومديانا شكل تدويرة جميلة جدا. بقيت بقى المثلثات بكررها بنفس الطريقة، انا باخد الجزء ده مع ده وده مع ده وبقفل هنا. هبتدي تاني بعد كده بمشي بقى بمنزلقة اللي على الغرز دي، وابتدي من المكان ده اخد هنا وهنا مع بعض بقفلهم. بتمشي بمنزلقة
على الاماكن هنا بردك، ولما بوصل للمكان دوت باخد المكان ده مع ده وده مع ده وده مع ده وهكذا. بقفل كل المثلثات او الاماكن اللي شكل مثلث زي ما احنا شايفين بالشكل ده. حابة انك تشتغلي كل جانب لوحده مفيش مشكلة، بتوصلي لنهاية المكان هنا وتبتدي تقطعي الخيط وتبتدي توصلي بقى في كل مكان بتشبكيه مع بعض. يعني هنا هبتدي اشبك هنا مع ده وده مع ده وده مع ده زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة ومش هطول عليكم، انا بس كنت حابة ان انتوا تشوفوا ازاي بنقفل شكل المثلثات او بنشتغل المثلثات الاخيرة بالنسبة طبعا لمربعات الكروشيه التونسي الحواف بتاعتها. هكمل الجزء ده والجزء ده وارجع. رجعت لكم تاني وبعد ما كملنا الجزئين المتبقيين احنا اشتغلنا مع بعض 2 ودول 2. طيب انا هنا كده وصلت للحافة لجوانب ايه الوحدة بتاعتنا. همشي بمنزلقة، انا كده خلاص وصلت لاخر حاجة. هبتدي بقى اشبك بمنزلقة في قمة المكان ده كده، انا ببقى خلصت المثلث ده. طيب انا عايزة امشي للمكان ده اللي هو فيه عندي يا بنات بداية مثلث جديد. طب هعمل ايه؟ همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل لقمة المكان اهو. 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين. انا هنا كده وصلت ايه، لا هنمشي كمان عندي هنا واحدة، عايزة اوصل لقمة المكان هنا 5 بالشكل ده. وصلت لي المكان عندي هنا المفروض ان انا بشتغل فيه. طيب انا هتجاهل طبعا الخيوط دي وهبتدي اشتغل عادي مفيش مشكلة. هنا انا عندي ايه يا بنات، انا عندي بقى هنا على الجانب. طب هشتغل على الجوانب ازاي؟ المفروض انا بشتغل على الخطوط بالطول، لا مفيش مشكلة. عندي هنا حلقة، بدخل اول فراغ اسحب الخيط واخرج 1، بدخل من تحت الفراغ اسحب الخيط واخرج 2، عندي هنا اهو 3 4. خامس فراغ بيكون هو الجانب اللي على اليسار زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. معايا 6 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا كده 5، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 4، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده اتبقى 3. طالما اتبقى عندي 3 مش هلف الخيط واخرج من حلقتين، لا هلف الخيط واخرج من 3 حلقات. عندي عدد الفراغات اللي هشتغل فيها 1 2 3، ورقم 4 في جانب اليسار. 1 2 3 4. فين يا بنات؟ اهو في الفراغ اللي جاي عندي بالجانب ده اخر مكان اشتغلت فيه، بروح للي بعده اسحب الخيط واخرج. كم حلقة بقى على الابرة؟ 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقى 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، يبقى احنا كده وصلنا للعدد اللي محتاجينه. هلف الخيط واخرج من ال3 مع بعض. عندي كم فراغ بشتغل عليه بالطول؟ 1 2، وعندي هنا دي رقم 3. 1 2 و3 في جهة اليسار. 4 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين كده اتبقوا 3، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. عندي حلقة واحدة بس بشتغل عليها السطر الجاي 1، ورقم 2 بيكون فين؟ اهو في جهة اليسار. بكمل بنفس الطريقة 3 حلقات معايا على الإبرة كده خلاص. هلف الخيط واخرج منهم كلهم هما ال3، وهبتدي بقى أشبك بمنزلقة في المكان اللي عندي هنا في القمة زي ما احنا شايفين. طيب انا هنا المفروض ان المكان عندي كده خلاص، انا هنا كان هبتدي امشي بمنزلقة. خلاص بمشي بقى بمنزلقة عادي لغاية ما اروح لجانب يكون عندي فيه شكل المثلثات علشان ايه ابتدي اقفل. منزلقة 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 على كل فراغ يقابلني لغاية ما ابتدي اوصل لايه، لقمة المكان اهو عندي المكان الاول اهو. وابتدي بقى اشتغل المثلثات اللي جايه عندي هنا يا بنات زي ما احنا شايفين. انا هنا طبعا المفروض ان انا كده بيكون عندي بدايه الشغل هنا، وكمان كان المفروض ان انا اشتغل كانت نهايه الشغل عندي هنا السطر اللي هو يعتبر تكرار رقم 2. المفروض نهايه الشغل تكون تكرار السطر رقم 1، يعني اللي بيكون فيه 4 اماكن. تمام يا بنات؟ هيكون الشكل من تحت زي ما بيكون عندك من فوق، لكن عشان انا عندي هنا دوت مرحله اولى وهنا كانت نهايتي مرحله تانية، لا ابتدينا بمرحله اولى. خلي دايما نهايه الشغل عندك مرحله اولى زي ما هي زي ما احنا شايفين. بكمل بقى بنفس الطريقه المثلثات دي كلها لغايه ما بوصل للمكان ده، بمشي بمنزلقه لغايه ما بوصل هنا وبقفل الجزء ده بنفس الطريقه. دي كانت فكره الفيديو النهارده، اتمنى طبعا تكون سهله وبسيطه عليكم،
وكمان تنول اعجابكم، وهي تقفيل حواف مربعات الكروشيه التونسي. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.